تخيل معي إنه هاي التحفة لساتها جامدة، بس قلبي الصغير لا يتحمل. شايفين؟ بسم الله مندوق. Wow، فيها 20 جرام بروتين و35 جرام carb و20 جرام دهون صحية، تقريبا 90 جرام سوداني، معلقة كبيرة بذور الشيا، وثلاث معالق كبيرة شوفان، وسبع تمرات، whey protein اختياري، تقريبا 60 جرام كاكاو، وكوب حليب اللوز أو حليب عادي. مع بعض هيك بحركهم شوي وبغطيهم ربع ساعة، وبعد ربع ساعة بخلطهم كتير منيح. شايفين؟ ليصير القوام تبعنا ناعم بهذا الشكل. والزينة على ذوقك. هلا بغطيهم وباخذهم على الفريزر ليصيروا ice cream. بيطلع عندي بالحصة الواحدة تقريبا 400 سعرة. من دون scoop بروتين الوحدة فيها تقريبا 12 جرام بروتين. هاي بتوقع قنبلة لجماعة العضل، لازم تجربوها وتدعوا لي.